11 رمز لازم تعرفهم لو انت عندك طبعة كانون بيكسيما تي اس 3140 او كانون بيكسيما تي اس 3340. لو همك تعرف الرموز دي فايدتها ايه فتابعني بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اخواني، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد الساب من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنعرف مع بعض 11 رمز موجودين في الطبعه الكانون البيكسيما التي اس 3140 او كانون بيكسيما تي اس 3340. وال11 رمز دول مهمين جدا في الطبعه، وكل رمز بيظهر على شاشه الطبعه بيختلف الرمز عن التاني. وعشان ما اطولش عليكم يلا بينا نخش في الموضوع على طول. واول رمز معانا اللي موجود على شاشه الطبعه وهو على هيئه رقم 0، والصفر ده معناه ان الطبعه جاهزه للاستخدام او جاهزه للتشغيل ولا يوجد بيها اي عطل. يعني هي كده معناها كلمه ريدي، بس عشان الشاشه صغيره فهي مدياك على رمز 0. اما تاني رمز معانا لو جيت حطيت ورق في الطبعه عشان تطبع عليها وعملت لك بالمنظر ده، فهي بتقول لك دلوقتي اختار نوع الورق. طب ازاي نختار نوع الورق؟ لو انت الحجم الورق اللي عندك A4 فانت هتضغط اوكي على طول، وبكده بقت حجم الورق عندك A4. طب افرض حجم الورق مش A4، هتحطها تاني وبالزرار اللي موجود على شاشه الطبعه اللي هو رسمه ورقه بتقعد تغير في حجم الورق. هنا عندك A4 ضغطه هيبقى B5، ضغطه كمان لتر، ضغطه بقى 2L لحد ما تجيب الورق المعين بتاعك، وبعد كده تضغط اوكي اهو A4 اوكي. وفي حاله انك حطيت ورق في الدرج غير مطابق لاعدادات الطبعه، ففي الحاله دي الطبعه هتديك عطل او ايرور. اما ثالث رمز معانا فهو علامه المربعين اللي فوق بعض دولت بيظهروا ويختفوا ورا بعض، فده معناه ان باب الطبعه مفتوح. باب الطبعه اللي هو موجود قدام الحبر مفتوح. في حاله انك هتقفل باب الطبعه عادي جدا او تشيك عليه هيظهر لك رابع رمز معانا، والرابع رمز معانا دوت معناه اللي هو كان معدى من شويه. نشوفوه تاني كده مع بعض. اهو انا فتحت الباب دلوقتي اهو قفلته. رابع رمز دوت اللي انتوا شايفينه دوت ده معناه ان الباب اتقفل والكارج اللي هي اللي عليها الحبارتين بترجع لمكانها، وبرضك هتظهر لك في حاله ان فتحت الباب في الحاله دي تقعد تتطفى وتولع كده، ومعناه ان الكارج برضو ان هي رايحه تقف قدام باب الطبعه عشان تغير الحبارات. وفي حاله انك تلاقيها كده معناها ان الكارج واقفه قدام باب الاحبار وباب الاحبار مفتوح، فمجرد انك تقفله كده بتقول لك انها هترجع لمكانها الاساسي. اما خامس رمز معانا فهو اوله حرف الاي ثم رقمين، والاي ده اختصار لكلمه ايرور، وهي معناها عطل او خطا، ولازم يجي بعد حرف الاي رقمين، ما ينفعش رقم واحد ولا بيجي اكتر من رقمين. لو الطبعه فيها مشكله فهيظهر لك حرف الاي ثم رقم والتاني، ثم هيكرر تاني اي رقم والتاني. كده معناه ان الطبعه بتقول لك ان العطل اللي فيها حاليا E04 مثلا، هو في الطبعه فيه ما يقارب 50 عطل او 50 رقم، فلازم يجي بعد الحرف الاي رقمين، ما ينفعش رقم واحد ولا ثلاث ارقام، هم رقمين فقط. وكل شويه تقعد تقول لك E04 E04، والرقمين دول مش هيختفوا الا في حاله ان العطل الموجود في الطبعه اتصلح فقط. اما سادس رمز معانا وهو حرف البي ثم برضك رقمين، وهو نفس حرف الاي، ومعناه ان العطل ده صعب ولازم الطبعه تصلح فرصه صيانه. لكن حرف الاي ده معناه ان مشكله بسيطه، ممكن ورقه محشوره او الاحبار تالفه او الاحبار مش متركبه او الحبر خلص من الاحبار او حاجه تقدر تصلحها في نفس الوقت، مش هتحتاج انك توديها لمركز صيانه. ده حرف الاي. بعكس حرف البي ده بيكون الطبع عطل صعب ولازم بيجي بعد الحرف البي رقمين، ما ينفعش رقم واحد او اكتر من رقمين. لو الطبعه فيها مشكله في حرف البي هيظهر لك رقمين متتاليين، ده بيدل ان العطل الظاهر على شاشه الطبعه ده معناه في الرقمين اللي بعد حرف البي، اللي هو البي ده خلاص عرفناه 0 2 ده رقم عطل، والرقمين دول مش هيختفوا الا في حاله ان العطل الموجود في الطبعه اتصلح. يعني نفهم من الموضوع ده ان حرف الاي مشكله بسيطه، اما حرف البي ده مشكله صعبه وتحتاج لورشه. اما سابع رمز معانا وهو على رسمه الهاتف او الموبايل اللي موجود على شاشه الطبعه، والعلامه دي معناها خاصيه الاتصال المباشر المعروفه بالدايركت موبايل. من خلال الخاصيه دي تقدر تطبع من الموبايل واللابتوب والتابلت بدون استخدام اي كابل ولا استخدام الراوتر الواي فاي. اما تامن رمز معانا وهي علامه التردد اللي موجوده في شاشه الطبعه، وهي علامه الواي فاي. لو لقيت على علامه الواي فاي اكس زي ما هو ظاهر قدامكم كده فده معناه ان الطبعه غير متصله بالراوتر الواي فاي. اما لو لقيت عليها علامه تردد جنب علامه الواي فاي فمعناه ان الطبعه متصله بالراوتر الواي فاي. والتسع رمز معانا وهو بيبدا بشرطه ثم الشرطه الثانيه ثم بيظهر بعد كده الشرطه الثالثه، ودي بتكون مرحله اتصال الطبعه بالراوتر الواي فاي. اما الرمز ال11 معانا وهو رقم واحد دوت على شاشه الطبعه، ده معناه انك بتنسخ نسخه واحده او بتصور ورقه واحده من الطبعه. وبكده خلصنا موضوع حلقه النهارده.
اتمنى انكم استفدتوا منه، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طباعة كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.